هاي اخيرا نزلت من الترامواي. وصلت للمدينه الله يخليكم، لقيت الشتا كتنقط. بون جادو غادي نجيو في الحقيقه اول مره فاش كطيح الشتا في سبتمبر وكيكون التراب باقا فيه واحد الريحه زوينه بزاف. دونك جي افونسي شي شويه في المونتاج وداكشي. شنو غنقول لكم، دائما فاش كنشوف الشمال كنتفكر شحال اونفي مال في الدار البيضاء، قله الامن والله فريمون. دائما كل مره تنشوف فيها لي فلوغ ديالي في الشمال ولا الحياه في الشمال اون جينيرال كنقول بون اوني اوبليجي دو فيفر ا كازا حيت هنا فين كاينه الخدمه. مي سينون فريمون ما كنتش نبقى حتى شويه في الدار البيضاء. بون يلا مشينا. خاصني نضرب الطريق على رجليا باسكو لقيت راسي ما بقاش عندي حتى ريال في جيبي. كان عندي شي 10 دراهم خديت بها الترامواي بقات لي منها 4 دراهم. دونك ما عندي حتى شي ريال في جيبي. دزت البنكه الوحيده اللي كاينه في الطريق، ما لقيتش فيها الفلوس. قالك هذه الخدمه غير متوفره حاليا، المرجو محاوله لاحقا. دونك خصني نتمشى ابي حتى الغونبوان. شنو سميت لك غونبوان؟ حتى الغونبوان غاسين. فوالا عندي واحد 15 مينوت ابي. ومن بعد كاين تما واحد البنكه اخرى نحاول نشري منها فلوس حينتاش عييت. فوالا جيسبر نقضي بعد الغرضات علاش جايه ونكمل المونتاج وما نجي في نص الدار حتى تكون تحطات لا فيديو. بون كنحلم بزاف. خليكم باي. هاي الغرض الاول تقضى، دابا خصني نمشي نقضي الغرض الثاني. نخرج الكرتونه شنو نقول لكم، خصني ما ننساش نشري لاكوك التليفون ديالي باسكو الا ما كنتش مشبعين معايا ضريبه تشفشاوني. انا التليفون ديالي تفرشخ. نو ملي كنقول تفرشخ عرفتي دوك الدريجات الصغيورين اللي كيكونوا في الارض في الشاون كاينين حتى هنا عندنا في الدار البيضاء مثلا في المدينه القديمه وداكشي. واحد الحجرات في الارض كلها. طاح التليفون على ظهره على هذيك القمقوم ديال الحجره والظهر ديالو ديال الزاج ديكو تفرشخ بحال داك الكيسان ديال 260 ريال ديال الزاج اللي كيكونوا ماشي كاليتي كيتفرشخوا مزيان دقديقات. دونك لو تروك سي كو هو خدام وكلشي وداكشي، ولكن انا سا مو ديبريم باش نشوف ليكران باش نشوفو مخرجش بحال هكذا. كنبقى نتعصب خصوصا انني ماشي بزاف باش هو عندي. وبما انني دابا هاد حاليا ما مسالياش مع الدخول المدرسي وداكشي، فريمون اخر همي هي انني نمشي نصاوب التليفون. خصوصا انني عارفه بلا سي با فاسيل باش نصاوب التليفون. خصني نمشي ندير غلف اون بليس سي با اون بيتيت سوم حيت على ما عارفه انا شكون كديباسي 1000 درهم اكيد. فهاد الساعه هادشي غزواق غادي ندير له اون كوك من اللور حتى ترخف القضيه شي شويه وحتى نسالي به. غادي نمشي ديك الساعه نشوف. هاد الساعه ما مسالينش. دونك فوالا نمشي نقضي الغرض الثاني وندير لكم ثاني ابديت. وكنت باغا ندوز لدرب عمر باش نشوف الشكاير زعما لي كارطابل ديال على قبل الدخول المدرسي حيت شفتهم في مرجان و جو تروف كو سي شير باسكو الساك ديال المرجان اللي عجبوني اصلا. ما كاينش موديلات بزاف اللي عجبوني، ولكن اللي عجبوني جي تروفي بلا سي شير. دوكو غادي نمشي نشوف درب عمر كيفاش داير وعاد نقرر منين غادي نمشي. بون بدلت رجعت للدار بدلت حوايجي وغادي نشوفو انا والدراري غادي نشوفو زينب عيطات ليا في التليفون. كنت دايره باش نتلاقى معاها ونسيت كومبليتوم. هاي الدرب عندنا حالته. لا واخا هكاك زوين. Coucou. Pas mal. Avec la capsule. En fait, c'était la capsule du. Attends. Tu as oublié? Attends, non, j'ai pas oublié. C'était la capsule de de la vitamine C. Ouais. Et là, elle est finie. Comme vous pouvez voir, il n'y a rien du tout. واش غدير فيها؟ Je l'ai utilisé pour ranger des craies, des choses, des kikis. داكور. قال لي سالات لا فيتامين سي ماما شنو نديرو في هاد البواطه؟ قلت لها انا فاش كنت صغيره راه كنت كندير فيها الطباشير مهرس. قلت لها انت قلتي ما نهرسش الطباشير. قلت لها ويلا تهرس ويلا طاح كي تهرس الا تهرس كنديرو فيها. ايوا صافي. المهم حنا نمشي نشوفو زينب قليل فين كنتلاقاو انا وزينب وميم طون بيسكو غنمشيو للمرجان. وميم طون بيسكو غنمشيو للمرجان قلت غادي نشري شكارات للدراري الا لقيتو داكشي. دونك سا اول فيديو باك تو سكول.
الدراري كيدوزو كيسلموا على مول الحانوت كيسلموا على كلشي كنقولوش ايوا كنقولوا السلام ماشي ايوا لمول الحانوت يلا خصني دابا نخرج من كارتي حاجه خصكم تعرفوها هي ان الدرب اللي كتسكن فيه اون فوا كتفوتوا بخطوه ما يمكنش لك تمشاو نتا شاد التليفونات وشي حاجه بحال هكا واخا ايتوا في سي تو يلا سير تمشي واو ودي Donc, à tout à l'heure. On a retrouvé Zineb. السلام عليكم. بصح كنا خصك تمسكي شوفي تفرشي خلي فرشخت التليفون الصدمه ديال وجهك هاي ما بانش فيك الصدمه انا خياب فريمون علاش طيحتي طاح على دوك الحجرات المقمقمين ديال الشفشاون عرفتي مناش طاح لوطور مناش طاح من هنا حتى الارض من ركبتي ما انا ما عمرني ما درت شحال من مره طاح ولكن ديك الحجره كانت مقمقمه دونك عرفتي تفرشي خليك تسمعي الزنقه كنا بعدا الصدمه شافونا كانوا بزاف ديال لي توريست بس كان واحد الباركور وحنا طالعين لا سينما وطاح ديكو فريمون كلشي دار وليلي الحاله المهم بقى فيا الحال المهم حنا دابا كنعزلو في الشكاره مع جيمي Jolie. Maintenant ta trousse. La même trousse. La même trousse. Regardez l'écrivain. Allez, mets-la à l'intérieur. C'est bon, on y va. Yalla, on prend le pack et on va. D'accord? On avance. مازال خاصنا نشريو ستيلويات وداكشي اللي غنديرو في لاطروس وكلشي. مليتي؟ انت ما عندك علاقه بداكشي؟ Oui, mais des في voir. كومونتير ديال في الفيديو. يلا حطيت قبيله اون فيديو خاصني نجاوب على لي كومونتير. Arrête de crier quand les gens parlent, oui. On C'est la dernière fois que tu cries comme ça. On va chercher maintenant le stylo et les crayons de couleur. Ok, مليتي هبه. Désolée. باركه مسدود. من عرف باركه مسدود. علاش؟ سدو هاد العيد ثاني عيد بعيد. دوك المره ما سدوش. دابا حنا نشريو ستيلويات ياك غنشريو ستيلويات ولكن عرفتي شنو المشكله اجي المشكله جيمي باغي يشري ستيلويات زوينين ولكن دائما كيوضر ستيلويات tu perds tout le temps tes stylos donc je vais t'acheter des stylos moches comme ça si tu les perds c'est pas من شحال هادي جيمي باغي مصدعني على هاد لا فيديو باك تو سكول حيت تفرج في بزاف ديال الفيديو باك تو سكول حتى لدابايا و دوكو il est excité Mais c'est moi qui choisis le premier truc. maintenant خصك توريهم شنو شرينا ياك هاد لا فيديو باش نوريكم شنو شرينا بون شنو شرينا البارح بور فو سيتي اون سكوند ولكن بور نو سيتي توت اون نوي والدراري راهم متشوقين باش نجبدو داكشي حيت باغيين نلعبوا بالعجين Voilà le sac. Et ben vous allez voir, vous allez buffer de rigoler parce qu'on a acheté plein de trucs. Mais les choses qu'on a gardées pour la maison, on va les montrer aussi. هنا عندنا كاع التخربيقات اللي شرينا مازال ما عندناش لا ليست ديال المدرسه باسكو مازال ما مشيتش للمدرسه وهنا عندنا لو كارطابل ديال Lily, tu vas montrer ton cartable? Vas-y. Mon cartable est là. Hop. Voilà le cartable ديال عليا. En fait, les achats كاملين درناهم في مرجان كيف ما شفتوا. Dis à quoi ça correspond, Alia. À quoi ça correspond? La fée. Pourquoi tu l'as choisi? Je l'ai choisie parce que je l'aime beaucoup. Elle aime beaucoup. Je sais pas واش نتوما كيطرا لكم هادشي ولكن انا وعليا دائما ما كنتفاهموش حيت هي دائما باغا تشري الغوز. اختي elle adore. Elle adore les fées ودائما كتبغي تشري الغوز وانا كنبغي نخرج لها على الغوز يعني دابا يعني 3 كارطابل كاين هو الثالث حتى هو en rose. On va l'ouvrir? Bah viens à côté de moi pour qu'on l'ouvre. On ouvre tous les deux. Allez. Attends qu'on ouvre ici. Voilà. Hop.
Voilà. عندنا كيجي معاه واحد لاطروس ديال باش تدي معاه الماكله وداكشي. Un autre cartable était dedans. Et voilà la trousse. On a la trousse, la petite trousse. Qu'est-ce que tu vas mettre dedans? Je vais mettre mes crayons couleur. Je vais aussi mettre mon stylo. Oui. Mais il a une autre trousse. Regardez. هادي لا تروس ديال العام اللي فات ديال عليا. فين هي لا تروس ديالك انت ديال العام اللي فات؟ عرفتي درتو انت الشكل ديالك؟ المحفظه ديالك. المحفظه ديال جيمي اون فيت باش نشرح لكم كان تا هو غياخذ وحده بحال ديال عليا كتجي في هاد الكرتونه يعني نفس لا مارك وهي عندها الشكارات ديال الدراري. ولكن انا ما عجبتنيش بزاف حيتاش اون فيت لا كاليتي عاليه كتحافظ على حوايجها اصلا ما كديرش بزاف الحاجات في المحفظه ديالها يعني هادي غالبا ما تستعملهاش بزاف. Pour ceux qui comprennent un peu le français, je vous dis que ce cartable correspond au football et l'autre, je l'ai choisi, c'était une voiture bleue. Elle était belle cette voiture. Et pour ceux qui comprennent pas le français ou pour ceux qui comprennent le français mais qui veulent t'écouter parler arabe, parce que c'est dans l'arabe. هذيك football. والأخرى طوموبيلة. أزرق. طوموبيلة زرق. دونك جيمي تا هو كان غيشري محفظة بحال هادي وتا هي عندها الروايد وداك الشيء ولكن أنا فكرت أن جيمي دائما كيقطع محفظته من بعد شهرين 3 شهور ماكسيموم. العام اللي فات شحال هي المعلمة ديالو بعدا واحدة في المعلمات ديالو دائما كتقول لي بدلي له المحفظة وداك الشيء. المهم هاد العام قررت في اخر لحظه وانا نقول ليه شوف هذه زوينه حيت جاتني صحيحه على الاخرى في الحقيقه واخا ما عندهاش الروايد ولكن سي با غاف فاصون انا دائما كنديهم كنجيبهم دائما كيكون شي حد غيديهم ويجيبهم من المدرسه فانا كنتقى ليه هزالو شي حد فوالا. دونك خدينا له محفظه كبيره كتهز كلشي تقدر حتى تسافر بها tu peux me voyager avec. C'est tellement grand. Attends, on va montrer comment ça. Non, c'est moi qui vais montrer. D'accord, c'est vas-y. cartable. Waouh. C'est comme une pochette pour les craies. pour les craies. دونك فوالا كتجي كبيره بحال ما هكا دايما بغات تدي كاع قشاوشو كاين فيها هنا واحد الجيب ومن داخل في الحقيقه صافي اللي كيعجبني بزاف هو انها من هنا لي دوبلي حيت ولدي دائما كيحط محفظته في الارض وكتبقى تحرد ليه من هنايا. فوالا تهز لي كاع لي زافير. والحاجه اللي مزيانه اخرى سي كوا سي لا تروس. Et ben, il y avait déjà les affaires dans la trousse. Alors qu'on les a pas achetées. Elles étaient toutes Bon, on a seules. acheté le cartable quand même, non? Oui, mais déjà, voilà. Là, c'est la deuxième. Deuxième truc. Là où il y a les crayons. وفي الحقيقه كنت شريت واحد 3 الباكيات الملونات ومن بعد وانا حطهم حيت لقيت الملونات هنايا. Voilà. Les crayons de couleur. C'est comme Hussein Adam, il avait la même. تحية لحسام ادم وماما حسام ادم. Ouais. Maintenant, après, attendez. عرفتي باش لا تروس هي اللي خلاتو يشري كارطابل ويحط الاخر بخا في الكرتونه داكشي. بلاتي attends j'explique. Et il a dit بحال ديال حسام ادم بحال ديال حسام ادم هكذا باش قرر انه يحط الكرتونه ويزيد المحفظه. Attendez, la surprise. C'est là? Non. C'est là. C'est là. Ok. La surprise. Les feutres colorés. Voilà, par contre les feutres بانوا لي ماشي شي حاجه اللي خدينا كوميم دي فeutres واحد اخرين. مي زوينه لا تخص ديالك وزوينه المحفظه ديالك. وزوين ولوانات. خاصك دابا غير تقرا مزيان. هنايا نوريكم داكشي اللي مازال ما بقاش بزاف د الحاجات في الحقيقه حيت اهم حاجه كنت باغا نشريها من المرجان هي المحفظات ومن بعد الشيء الاخر كنمشي كناخذ كلشي المقررات والدفاتر من نفس البلاصه حيت ما عرفتش كيفاش ولكن المكتبات اكطوالمون مابقاوش كيبغيو يبيعوا المقررات. المهم انا المكتبات اللي مشيت لهم العام اللي فات ما كيبغيوش يبيعوا المقررات بوحدهم الا ما كنتش غتاخذ من عندهم حتى الدفاتر وما فيا اللي بقى يفكر منين غنجيب المقررات وداك الشيء. كنفضل انا اللي نعيط للمكتبه ناخذ من عندها كلشي ويجيبوا لي كلشي للدار. الحقيقه هذا الشيء اللي كنفضل ديكو خديت هذاك الشيء اللي يعجبني. دونك هذه السبوره ديال من
ديال جيمي. هذه السبوره ديال جيمي واخا عنده سبوره وما بغاش يخلي لنا في السبوره وقال لك لا بغيت سبوره جديده بغيت سبوره جديده. انا ضد هذا الشيء هذا. انا معايا الا كانت عندك السبوره تحافظ على نفس السبوره. pourquoi acheter une nouvelle alors que tu as déjà l'ardoise. Bref, Je n'aime pas le vert. voilà, alors que c'est lui qui a choisi le vert. Bref, كيتفشش عليا دونك شرينا له السبوره ونشطو تا اختي زين بقات كتقول لي ولا دراري صغار انت فوالا حنا كبار كتبغي فاش تبغي تمشي غير لاصال كتشري راسك. Devinez dans les commentaires ce que c'est. اش هي الحاجه اللي ممكن تفرحوا في لا فورنيتور سكولير؟ Dans 3, 2, 1, voilà ce que c'était. La pâte à modeler. Ici, c'est le blanc. Ici, c'est le rose. Ici, c'est le rose foncé. Ici, c'est le rouge. Ici, c'est le orange. Ici, c'est le jaune. Ici, c'est le vert. Ici, c'est le bleu. Non, le vert foncé. Ici, c'est le bleu clair. Ici, c'est le bleu foncé. Ici, c'est le violet. Ici, c'est le noir. من بعد شريت جوج باكيات ديال ستيلوات جوست بور لو ستوب. واخا جيمي ديجا عنده ستيلو زرق هذا ولكن هاد الستيلو الزرق والحال ما نقولش لكم جيمي واحد المره ولا كيمشي كياخذهم من عند البيستري كتوضر له ستيلو لدرجه انني تيلمو كنغوت عليه حيت كيوضر ستيلو في النهار تقريبا ولا كيمشيو كياخذهم عند البيستري راسو. دونك خصني ندير ستوب وهادشي كنظن مازال غنشري كثر حيت سي با لا ديرنيير tournée. Et mon cahier texte. Tom et Jerry disent que c'est en arabe. سي لا ميم شوز كاين تكست توم جيري. Ok. دفتر النصوص On a pris des feutres. وجيمي حماق على هاد المنجرات قال لك والو خصو يشري منجرات اخرين يخليهم في الدار. Oui, et je vais vous dire ce que c'est en français. Voilà les tailles crayons. Et là, c'est des voitures, les couleurs. Des voitures colorées. من بعد خدينا واحد السيت ديال الصباغه مائيه جوج ديال اللصقات. ديجا جربت هاد اللصقه مزيانه ديجا عندي منها واحد تيوب هنا في الدار. و ابخي جوج ديال لي فوتر ديال الغوشونج اللوحه باش يلحفها هذاك اللي في اللوحه. ديجا لقيت عنده جوج اخرين بيك. دونك خديت لي كريون بيك ولي عاوتاني هما لي كريون ديال قلم الرصاص حتى هما يا بيك. دونك اغلبيه ديال لي مارك اللي خديت سي بيك وفابر كاستيل حيت كنبغي الحاجه ما تبقاش ان فيت كنلقى بلا عند رخصو كتخليه نصو كتشري شي قلم ماشي هو هذاك كتبقى تنجر فيه وداكشي. Des crayons pour la maison. وي هادو سي جوست دي كريون بازيك لي كولور بازيك باش يبقى عندنا في الدار حيت بعض المرات كيتوضروا كاع الملونات ما كيبقى عندي باش نلون كيكون عنده شي تمرين. فقلت غناخذ هاد الجوج رخاص جوج الباكيات 3 دراهم الوحده باش يبقاو في الدار. تيكيتات لي تيكيت. واخر حاجه ديالي انا سي سا. Oui, mais je vais dire ce que c'est parce que moi, c'est c'est un mug. C'est plutôt une jarre parce que les mugs ça garde la chaleur et tout ça. C'est plutôt une jarre. Ah oui. C'est pour boire des trucs plutôt froids glace. كان واحد لو سيت في لامارجان فيه 3 وانا كنت باغيه غير واحد وهي كانت باغيه جوج. واحد ليها واحد لراجلها. انا راجلي ما كيعجبوش بحال هذا الشيء هذا ولا بغى يشرب كيشرب في كاس صافي. ديكو انا خديت واحد وهي خدات جوج الباقيين. فوالا سي تو. دونك وريناكم كلشي. Vas-y ma puce, parle. Tu as hâte de reprendre l'école? Tu veux voir tes amis? Yassine. Selma. Selma. Zineb. Zeynep. C'est tout. Et Lolo. Et aussi ma maîtresse. حاسه بحال هاد النهار كان فيه 48 ساعه. التلفازه ديالكم ديرونجي كومبليت. نتفرج في لي يوتيوبرز كوم دابيتود. فوالا جيسبر لا فيديو تكون عجباتكم. نهار كان طويل بزاف ابخي داك لي زيماج اللي شفتو. شنو نقول لكم جمعنا روينا شي شويه وجبنا العشاء وجا ليو تعشينا ودابا راه تكون شي 23 حطيت لكم لا فيديو جديده جيسبر تعجبكم. سي لو فواياج للشفشاون. غنخليها لكم هنايا في لو بيتي اي بلاتي هذا اليمين ولا اليسار ديالي اليمين دونك تكون هنايا واقيلا.
بون جيسبر حتى هاد لا فيديو تكون عجبتكم. الا عجبتكم ديروا لايك، الا بقيتو حتى الاخر ديجا لا فيديو جاتني غتكون طويله بزاف. مي الا عجبتكم ديروا لايك وخليو لي لي كومونتير ديالكم بلي فيديو اللي بغيتوني نديرهم dans l'avenir حيتاش راني او مونك ديدي كوم دابيتود. تبعوني في انستغرام الا ما كنتوش متبعيني في انستغرام كو مريم، اكتيفيو لي نوتيفيكاسيون باش يبقى يطلع عندكم كل جديد، حيت انا رجعت في يوتيوب كيبان ليا باقي ماشي بزاف لي اخبارهم، باقي كيسولني في انستغرام سورتو في انبوكس وفي لي كومونتير صح. دونك اكتيفي لي نوتيفيكاسيون وسويفي مو في انستغرام. نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. ديسي لا خليتكم بخير وعلى خير، وخليكم ديما فرحانين. سلام.